السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي مع أنطوني مونتانا. كنسلم عليكم وكنحييكم، كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال إن شاء الله يا ربي. المهم خواتي، اليوم بغيت نعمل واحد الفيديو وغادي نناقشوا فيها بعض المواضيع وغادي نعطيو بعض النصائح. وهذا الفيديو غادي يكون على جوج النقاط. النقطة الأولى غادي نهضر على العائلة ديال رودينا كعائلة، وبالخصوص الأم ديالها. بغيت نعطي لها واحد النصيحة، فهمتي، ولكن واحد الانتقاد المصلحة ديالها، فهمتي. وبغينا نهضروا في شوية عاود من بعد على بعض الطرق الضيقه، ومنهم انتم كتعرفوا شكون السكايري وديك البوهالي ديال جوجو. انا بغيت غير نشرح شكون هو الحلايقي، فهمتي، شكون هو، فهمتي، باش المشاهد يعرف، باش ما يبقاش يديها عليه بزاف، يعرفوا شكون هو، فهمتي. بحال نقولوا حنا غادي نشرحوا السيرة الحياة ديالو. المهم ندخلوا في الموضوع ديال رودينا. اخواتي، انا في الحقيقة بغيت ماشي ننتقد، هي ماشي انتقاد، هي نصيحة في الحقيقة العائلة ديال رودينا، ومنهم المسميه سعيدة الام ديالها، اللي من طبيعة الحال بغيت نرجع لواحد من الماضي، ملي كان جا علي عندهم وكان قال بان سعيدة انت خصك تبان. عنده الحق، خصك تبان. دابا انت فهمتي كيفاش القناة ديالك بحكم رودينا هي العائلة ديال وصال والجدة ديالها هي الام ديال وصال، طلعت لكم على حسب طلعت الايامات الاولية على حسب هذا العنوان هذا، فهمتي. ولكن نتوما خصكم ديروا واحد المجهود ديالكم باش تطلعوا القناة ديالكم وتخليوها ديما طالعه. باش تخليوها ديما طالعه خصك تبان. انت دابا سعيدة الام ديال رودينا، ما عرفناش دابا انت علاش ما كتبانش، شنو فيها؟ ما فيها حتى شي حاجة. ياك انت بغيتي دابا زعما شنو كتبغي تمعني؟ واش زعما حين كتبان رودينا بحال اللي كتبان انت؟ لا، رودينا واحد الطفلة صغيره، فهمتي كيفاش، ما خصكش تبقى ديرها انت في الفم ديال المدفع، فهمتي. هادشي اللي كدير دابا انت خصك تبان عادي، عمل فهمتي واحد الروتيني جبلي، فهمتي، بعنوان ديال عائلة رودينا، الام ديالها والاب ديالها. الاخ موسى ما نهضروش عليه، pauvre هذاك ما كيهضر ما كيتكلم، ما عرفش باش تبلا، راه ثلاثة د الاولاد اش غادي يدير؟ مرة كيقلب العينين على الشمال، مرة كيقلبهم على اليمين. من بعد غادي نجي خصك تبان، فهمتي. غتقول لي وا حنا tradition ديالنا، يعني التقاليد ديالنا، ما كاين لا تقاليد لا والو، ما فيها حتى شي عيب. هو انت بينتي الزريعه ديالك كاملة، الوالدة ديالك بينتيها، اختك عملت، بينتي كلشي. علاش هادو كتبينهم؟ انت باني ماشي مشكل. علاش انا كنبغي نقول لك خصك تبان؟ هذه بمصلحة راسك، مش القناة ديالك تبقى طالعه، فهمتي. على الاقل بعدا تبقى تجيب غير 50,000، ما تهودش على 50,000. واذا بقيتي بحال هكا غادي تطيح لك القناة. و plus انا ما نكذبش عليكم، انا واحد منهم، انا كندخل غير الشفقة في رودينا، كندخل نتفرج. اما المستوى ما كاين لا مستوى لا والو. plus حتى التصوير. دابا انت دابا انا نهضر مع سعيده، لان ما فيها ما عندي ما نهضر مع الاخ موسى pauvre، لان سعيدة هي مولات الشان والشوار، هي اللي دابا غير الفيديو ديالك دابا حين كنتفرجوا الفيديو ديال الروتيني ديال العائلة درودينا، كنشوفوا انت يا سعيدة هي اللي كتهضر بوحدك، انت اللي كتهضر وبان، فهمتي، باش تخلي القناة ديالك طالعه، فهمتي. لان علاش؟ شوف في الوقت دابا انت اللي ما كتبانش ياك، وخصك تعمل مثلا واحد التصوير ما، بحال مثلا ديك المرة جبتي عمو رودينا اللي من طبيعة الحال حنا رودينا عندنا عزيزه بزاف، كنتمناو لها الشفاء ياك، وعملتي لها مثلا ديك السبنيه ديال الناس كبارين، شرقاويه صفراء واللبسه ديال الجباله، وهي اللي بقات بحال اللي كطيب مثلا الطاجين كذا. OK، مزيان مزيان، ولكن. ديك المنظر هذاك اللي عملت رودينا انت اللي خصك ديرو، ماشي رودينا، لان رودينا صغيرة ما كتجيش عليها، فهمتي؟ هذا تقدر تعملها الاطفال، انت اللي خصك دير ديك الشيء هذاك، فهمتي؟ صبار وعمل الطاجين ما فيها حتى شي حاجة وبان، فهمتي؟ ورودينا غادي تكون غير واحد الحاجة زايده، فهمتي؟ انت كأم، ورودينا غير الحاجات ديالها عاود، مرة كتبقى كنمشي للمدرسه، مرة حتى التصوير، فهمتي؟ خصك ما عرفتي دابا نتوما حي كتصوروا مثلا، حي كتصوروا رودينا، كتصوروا لها غير النص ديال الوجه، بحال اللي ما كتاخذوش يعني الامور sérieux، يعني معقول. خصكم تاخذوا الامور معقول، لان هذا واحد ال projet، واحد المشروع زوين، فهمتي؟ وانتم البيبان عندكم مفتوحين. اذا التصوير خصك تتقن التصوير، سيبورا حتى تصور مزيان، فهمتي؟ وتهضر، قطع، خليها، عاود تصور شي بلاصة اخرى مزيان، صبر الوجه مزيان، التصوير يكون زوين، عاود خليها ومن بعد عملوا المونتاج، ماشي غير صور هكا وزيد وكذا. لا، حنايا غادي تطلعنا القناة لان حنا العائلة ديال وصال، واخا نديروا اللي ديرنا. لا، ماشي هكاك. غادي يجي واحد الوقت بنادم ما يبقاش يتفرج فيكم، ما فيه ما يتفرج فيه. و plus كنشوفوك يعني تسرعتي بزاف، فهمتي؟ جبتي ديك العائلة ديالك كامله، وواحد الاخت، واحد البنت ديال الاخت ديالك حتى هي درتي لها القناه، فهمتي كيفاش؟ وغدا ولا بعدو ما نعرف عاود ديك خواتك عاود حتى هما غادي يديروا القناه، وغادي نشوفوا بحال ديك المنظر، ديك الهيطوكيه حين دارت ديك الحربش عاود ديك القنوات هذاك، وفحال والو يوقع لك شي عداوة ولا شي حاجه، فهمتي كيفاش، مع وصال. وهذا الشيء هذا اللي ما خصناش حنايا، ما يمكنش انت دابا وحتى سلك راسك بعد، انتم سلك راسك انت، عاد ديك الساعة تشوف شي قناه، عملها شي قناة وحده اخرى، بلاتي عام، عامين، 3 سنين، حتى تدبر على راسك انت، فهمتي؟ اولا شنو فيما دير دابا انت عاوتاني شي قناة شي واحد ولا شي خاك ولا شي بنت اختك، عاود خصو عاود علي وصال يجي عاود يعمل لك الدعم، ما يمكنش، فهمتي؟ هادشي اللي كتضرب عليه انت. دابا انا نعمل قناة دادي، عاود اجا وصال عمل لها الدعم، واذا ما عملتي لها شي الدعم كتشد عاوتاني رودينا وكديرها في فم المدفع، قال لك رودينا. ماشي هكاك الامور كتمشي. المهم هذه النصيحة ديالي سعيدة والاخ موسى، فهمتي؟ موسى انت عرف دابا ما عنده ما يدير، صافي، ثلاثة د الاولاد، خصو يمشي مع التيار والسلام. ولهذا من الاحسن بان وسلك راسك هي الاولية وصور مزيان، فهمتي كيفاش؟ وعمل مستوى عادي، فهمتي؟ نوضتي في الصباح، فطرتي مع الاولاد، بينتي رودينا مشى، عملتي شي حاجة هكا، شي دوره في الطبيعه، ماشي مشكله، فهمتي؟ ومرة كل مرة جديد، وصور مزيان باش القناة ديالك كتبقى، فهمتي كيفاش؟ واذا ضربتي مثلا غير عام ولا عامين يفك عليك ربي، الحمد لله يفك عليك ربي، لان القناة ديك الساعة تكون ماشية مزيان وغادي يكون تدخل لك داك الشيء هذاك مزيان، فهمتي؟ ما تسرعش، فهمتي كيفاش؟ ما تعملش بحال ديك هذيك اللي ما بغيتي ندخل في شي تفاصيل، فهمتي كيفاش؟ وحده، فهمتي، كانت غليظة وبقات كتعمل ال sport ورجعت رقيقه وزيانت، صافي بقات كتمشي بلا حوايج بلا، فهمتي؟ لا، ماشي هكا، فهمتي؟ المهم بنادم شوية بشوية بانتينا. هذه هي النقطة المهمة اللي عندك، خصك تبان، ماشي بان بنادم مشتاق يشوف فيك ولا راه النساء موجود، انت الانسان عادي، واحد الانسان عادي، خصك تبان باش القناة ديالك كترجع ديك الساعات بحال اللي نقولوا حنايا مكموله. دابا ماشي مكموله، دابا انت شبح، فهمتي؟ كنشوفوها شكون ما نعرف شكون هي هادي، داك الشيء ماشي مكمول. كمل القناة ديالك مزيان وعمل القناة ديالك وبان فحال عباد الله، فهمتي؟ انت بينتي الام ديالك، بينتي النساء اخرين تا تيبان، ماشي مشكله، الحمد لله. الانسانة عادية بالسمنيه ديالها، مراد الراجل، فهمتي كيفاش؟ عائله، باش بنادم كيتفرج فيكم، باش القناة كتبقى مزيانه. حنايا هاد النصيحة هادي كنعطيوها لكم غير حبا، يعني باش تبقى لكم قناة مزيانه ونشوفوا القناة ديالكم كتدخل، وصافي، هادشي اللي كاين. المهم دابا غادي ندخلوا في الطرق الضيقه. وبغيت انا دفاعا عن وصال، فهمتي، الاغلبية على وصال اللي، فهمتي، تسلطوا عليها بعد الصلاغط، عرفتي كيفاش، ما بغاوش يمشيو في حالهم. الله ينجينا من التابعة اختي وصال، والله العظيم الله ينجينا من التابعة. الاغلبية هذا الحلايقي هذا، سبحان الله العظيم على بشر. المهم دابا انا بغيت، انا هو هذا الانسان هذا ما سكايري ما والو، هذا الساعي، فهمتي، بغيت نشرح شكون هو الحلايقي، فهمتي. الحلايقي دابا اللي نفرض اخواتي هاد الحلايقي هذا غادي يكون مثلا مدبر على راسو، عنده الفيلا والطوموبيل والمدخول. المهم واش غادي تشوفوه هو، فهمتي، بحال قريد، فهمتي، في السنان، فهمتي، الفم زرق، كل نهار كيعمل videos، اولا مثلا حتى ديك المراة ديالو ولا ما نعرف شكون هي كيعمل لها ال slip، حتى هي كتعمل videos. ما معنى هذا؟ دابا انا غنشرحها للمشاهدين. معنى بان هذا الانسان هذا كيسعى في يوتيوب، يعني هو اللي كيقول ماشي مهم، هو اي حاجة يقدر يقولها، فهمتي كيفاش، مرة يضرب في هذه، مرة امس بغا يدخلوا له شوية المشاهدين ويشوف ديك جوج، فهمتي، 1000 فرانك ولا 2000 ولا 50 درهم دخلت له، كيخدم اللي حسن لهم، ما ديوهاش عليه، فهمتي. دابا هو في momento غير واحد الحاجة اللي كنشوفها دابا في هاد الحلايقي هذا، سبحان الله العظيم، والله العظيم شي مرات كنبقاو نضحكوا. انا شي مرات كيعز عليا والله العظيم، كنقول له يحسن العون، عندك ما دير. ولكن دابا المشكلة دابا هذا الانسان هذا حين كيبقى دابا يهضر على النساء الرجال، فهمتي كيفاش، وكيف بحال اللي كتجيلو الغيره. بحال دابا مثلا وصال، دابا مثلا وصال مثلا هي في العيد، فهمتي، درعات الراجل ديالها، عادي عادي، هذيك عادي. كيجي له الحسد، كيقول لك لا، علاش درعتي؟ علاش عملتي؟ ولا الانسانة خرجت عادية مثلا، كيقول لها لا انت خرجت، بحال اللي يقولوا هو بحال اللي مراتو، بحال اللي ما نعرف، فهمتي، وكيديرها مع بزاف د النساء، والانسان تيق راسو، فهمتي، ما ديوهاش عليه. هو كيعملها بالعاني غير باش يدخلوا له المشاهدين شويه، فهمتي كيفاش، ويدبر على راسو شويه، والسلام اللي يحسن العون. هادشي اللي كاين اخواتي، فهمتي. خصكم الحقيقي ما ديوهاش عليه، هذاك واحد الانسان كيسعى في يوتيوب. غير واحد الحاجة اخواتي، والله العظيم زعما حين كنشوف انا ديك كوميره، والله العظيم اللي كتعز عليا بالله، والله كتعز عليا. اللي يحسن العون، عندها راه، فهمتي، راه عايشين في واحد المستوى يعني طايح بصح، راه اذا ما بانوش راه ما غاياكلوش، ما عندهمش. والاغلبيه ديك الكميره كتعز عليا، واحد التبهديله، واحد التبهديله كمرأة مغربية، فهمتي، عاملة ال slip على وجهها pauvre، وخصها لابد تخرج تدبر ديك 1000 فرانك ولا 2000 فرانك، أحسن العام، فهمتي كيفاش. وهو عاوتاني لابد خصو يخرج عاوتاني، انت كتعرف خصو لابد يدخل، فهمتي، ماشي سوقه هو، مرة يضرب هنا، مرة يعمل هنا، مرة يكدا هنا، هو اللي عنده مهم. دابا بحال دابا هاد الأواخر هادي، فهمتي، دابا ديك البوهالي ديال جوجو، ديك قلة الشغل اللي كيضحكوا عليه النساء الخارج، مرة يجيبوا له ماجدة يقولوا له غادي يتزوج بك، والراجل تايق راسو pauvre، فهمتي، بوهالي، فهمتي، راه، فهمتي، ماجي ديك، فهمتي، ديك المغرب غير النافع، قلة الشغل، فهمتي، بوهالي. دابا عاود جابوا له بيرلا، واخا انا كيقول لها بيرلا كتفلى عليه، عرفتي، كتقول له كيفاش جيتي؟ واش جيتي زوين؟ واش جيتي طويل؟ كيقول لها لا انا طويل، ومتيق راسو مسكين، الله يحسن العون، فهمتي. هاد الاواخر هادي، فهمتي، كيبقاو يتنمروا، فهمتي كيفاش، هاد الجوج دابا. ما بغيتش نقول شي كلمات والله العظيم، فهمتي، حنايا المغرب من طنجة حتى للكويرة، ولكن هاد النوع هذا المغاربة، فهمتي، هما اللي خنزوا المغرب، وماشي خنزوا المغرب وصافي، هما اللي كيحشموا بالمغاربة، فهمتي. واحد هاد النوع هذا بحال دابا الحليقي وديك جوجو، هما اللي كيحشموا بالمغاربة. المغربي فهمتي، اللي كيطلع بالبلاد واللي هذاك، فهمتي، هادو هما اللي كيطيحوا به، فهمتي. انسان، فهمتي، مدلول، فهمتي، ما كيعرف لا يدبر على راسو لا والو، جاتو هاد يوتيوب هذا، ما ديوهاش عليه الحليقي، فهمتي. والله العظيم شحال مرة انا كنهضر مع الرفقاء، كنقول انا شي مرة ديك بنادم هذا كيعز عليا والله، كيقولوا لي حتى حنايا الانسان مسكين الله يحسن له العون، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. ولكن غير واحد الحاجه، فهمتي، الحليقي زول ديك الغيره، حيد ديك الغيرة الحمار، راك انت واش انت كتغير على النساء الرجال؟ وهي باست الراجل ديالها وانت لا حشومه، ما نموك حشومه، كيفاش حشومه؟ سوقك، فهمتي؟ اولا مثلا شي وحده هيدا عاود كتلقاه، فهمتي، كيغير عليها، علاش كتدخل هنا وعلاش كتعمل هنا؟ والله غادي نقول لك الخاو، زعما والله العظيم منين نتوما، فهمتي كيفاش؟ يعني مغاربة حق الله العظيم تبهدينا، حق الله العظيم ما كرهناش ما تكونوش مغاربة نتوما كاع، تكونوا شي بلاد اخرى بعدا باش ما تبقاوش تحشموا بينا. هادشي اللي كاين اخواتي. زعما النقطة اللي مهمة انا عندي دابا بحال دابا النوع ديال الحليقي هذاك، فهمتي، هذاك مسكين اللي يحسن له العون، فهمتي، ما ديوهاش يعني على الكلام. هو كيشوف المشاهده، يضرب غدا في وصال، واذا طلعت المشاهدة يضرب في الهيطوقيه، واذا خصو يدبر غادي دير في الاخير الشهر، انت كتعرف خصو يجيب شوية ديال الحليبه، شوية ديال كذا ديال الخدمة ديالو. علاش هذا الانسان هذا لو كان هو مدبر وجايب راسو خارج يوتيوب غادي تلقاوه في يوتيوب كنا. وكاين شي يقول لك وعلاش انا انت كتعرف انا هادشي هذا غير هوايه، واحد المرة كيعجبني هواية فقط جبلي، و plus انا شمالي وفهمتي عندي مع هادشي هذا هوايه، فهمتي، مع فهمتي ماشي فحال هذا الانسان هذا. واذا هذه هي الصورة هذا الحليقي. هذا الحليقي هو غير كيسعى هو وديك مراتو، غير ديك مراتو كتعز علينا في السلام. والله اسمعكم يا اسمع، الله ينعل حياتك، تبقى انت مدلول على الحليقي. مشي انتينا، فهمتي كيفاش، باينة زوينة شويه، فهمتي، دبر على راسك، دبر على راسك. واش انتينا غادي تبقى بديك التبهديله، فهمتي، تبقى لك في التاريخ الى يوم الدين، فهمتي، انسانه كتلبس ال slip على واحد الساعي. ايوا واش غادي نقول لكم، فهمتي، الله كيلاقي المشابهين. المهم اخواتي هادشي هذا اللي بغيت نهضر عليه. تحياتي من هذا المنبر هذا، والسلام عليكم ورحمة الله.